خروج طلاب المعاهد والجامعات والإعداديات بمجاميع جدا كبيرة رفضا لترشيح محمد توفيق علاوي لرئاسة الوزراء من قبل الحكومة المركزية اللي ما تمثل قرارات الشعب. وهاي المظاهرات مثل ما تشوفون مستمرة ولا زالت مستمرة مع رفع شعارات الأمم المتحدة. هاي كربلاء صباح اليوم. محمد توفيق علاوي لا يمثلنا.